L'équipe عندها 10 ايام كنت في هذه البلاصة وكنت نقول لكم لحقوني 2000 abonnés، ودوكا جيت نقول لكم باللي اليوم لحقنا 5000 abonnés خوتي. إيه لحقنا 5000 اخ واخت لهنا في ال compte تاع انستغرام. وفي هذا الفيديو خوتي جيت باش نقول لكم صحيتوا بزاف على هذا الرقم. بالك خوتي يبان لكم رقم صغير، بصح انا يبان لي رقم كبير بزاف، خاطرش خوتي لحقنا لهذا الرقم في وقت قصير بزاف اللي هو خوتي شهر واحد لحقنا 5000 abonnés. وجيت نشكر جميع واحد خوتي دار j'aime على الفيديو ديالي، commenta، دار abonné، صحيتو كامل كل واحد اسمه. والهدف تاعنا دوكا باين، الهدف الجاي اللي هو لازم نلحقوا 10000 abonnés خوتي، نلحقوا 10000 abonnés نديروا فيها حفلة شابه بزاف. تسمى دوك نتايا عليك تبارطاجي هذا الفيديو لصحابك اللي ماهمش دايرين عندي abonné، تقول لهم ديروا abonné عنده باش يلحق 10000 abonnés. وباينه باللي دوكا l'équipe سحقكم كامل في les commentaires تقولوا لي بالبركة عليك 5000 abonnés، دبر راسك. هذه هي خوتي، والعقوبة ل 10000 abonnés من التما نقول لكم اتهلاو اتهلا.